بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله على آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكل جمهور الهلال، نقول لهم كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم. وحقيقة الزول ده اتكلم في الفيديو ده عن الواقع الراهن، اللي كان لابد الزول يطلع يوضح فيه بعض الحقائق. في المحور الأول نتكلم عن الهزيمة اللي حصلت من المفاجأة، وهو المفاجأة اللي حصلت من الأهلي المصري. بواقع الحال، أنا شخصيا زي ما قلت قبل كده، ما الكرة دي أصلا خسارة أو فوز أو تعادل، وعادي جدا بتحصل. زي ما مانشستر سيتي، ناس متابعة الدوري الإنجليزي، أخذ 7 من ليفربول وجا ليفربول، كده دي الكورة كده. أنت مرات بتكون في أحسن أحوالك وبتتهزم، والناس لو ملاحظة إنه لنا زمن طويل ما لعبنا مباراة في الليفل ده. أنا بقول صن داونز أحسن فريق الآن في القارة، بستبعد الأهلي. الأهلي زي ما بيقولوا أنا بالنسبة لي غلبني فعلا، أنا ما أديت، لكن برضه في عوامل أثرت. أنا بالنسبة لي عناصري ما أقل من لو ما أحسن من عناصر الأهلي ما أقل منهم. الكلام ده لو الناس رجعت للكورة الأولى لما كنا متساويين ما بدون جمهور، الناس شافت الفريق شنو. لكن في مصر كان في عوامل أخرى، أدت للهزيمة بقول هزيمة مفاجأة، لأنه بالنسبة للأهلي فريق عادي، الأهلي الآن موجود الآن ده والله فريق عادي، ما فريق اللي بيهزم الهلال، لكن قدر الله ما شاء الله فعل. دار أتكلم عن الموضوع بتاع الساعة بتاع الأهلي، إنه الهتافات العنصرية. أنا دار أرجع ورا شوية من ما الكورة الأولى اللي لعبوها هنا ده، اللي هي في البداية الناس حقوا تفهم إنه الأهلي ده بالنسبة له المفروض الهلال لما يهزمه بجميع النواحي. لما جو السودان اتفاجئوا بالمستوى، اتفاجئوا بالنتيجة، فبقوا دارين يعملوا أسباب وأعذار عشان يقولوا إحنا هزمناهم للأسباب دي. لكن الناس لو متابعة الكورة، الكورة في الأساس المفروض تكون 3 أو 4 لو لا صورة طالع. الشيء اللي حصل كان في الكورة دي إنه الجماهير لو بالغوا قول 300، فيها يقول، 100 من المصريين ومئتين سودانيين، ده الجمهور اللي كان موجود. الشيء اللي حصل كان بعد الكورة الناس اللي هو اللعيبة، حتى لعيبة الأهلي ما كانوا مهيئين إنه يهزموا، ما متوقعين الهلال إنه ممكن يهزموا الهلال ده، أو المفروض الهلال ما يهزمون أساساً، كبشر كده المفروض إحنا ما نهزم الأهلي ده، المفروض الأهلي ده قدر ما يلاقينا يهزمنا. فبيجوا بعد الكورة هم أنا قاعد يعني في ما قاعد في المقصورة، قاعد أقعد تحت مع الجماهير، هم اللي بدوا جدعوا بالكريستالات. أنا نزلت بنفسي وقفت لحد مع آخر لاعب من الأهلي خش الغرفة. كان أنا الشيء شايفه إنه حريصين إنه يصوروا، ما حريصين على سلامة بعثته بمر. في ناس زعلت من التصريح حق اللي كان في قناة مصرية إن أنا قلت أتمنى صعود الأهلي. أنا كنت نحن بالنسبة لنا الكورة زي ما قلت الكلام ده كله قلت قبل كده، بالنسبة للكورة دي دارنا فهمنا العام إنها تجمع وتغول العلاقات بين الناس وبين الشعوب وبين السودانيين في بعض أكثر مما نتفرق. ده فهمنا العام في الكورة كده، إذا ما أدت لكده ما في داعي لها، ما ده فهمنا العام كده. والكلام ده الناس لو لاحظت نحن من السنة اللي فاتت بدينا مع كيب، الحمد لله عندنا علاقات قوية مع كيب تاون، عندنا علاقات مع صن داونز الآن، عندنا علاقات مع الشباب التنزاني، مع سيمبا، مع معظم فرق القارة الآن، مع تونجنة السنغالي، مع كاس سبورت، كلهم عندنا معاهم تواصل وناس محترمين جدا وبيحترمونا ونحن بنحترمهم. حتى الناس لو لاحظت في الزيارة بتاعت تنزانيا دي، وأنا من هنا بحيي كل جماهير تنزانيا، الجماهير المحترمة جدا، جماهير عزام، جماهير سيمبا، جماهير الشباب، وبحيي كل تنزانيا شعبا وحكومة، لأنه بيحترمونا وبيقدرونا، والزول لما يمشي تنزانيا بيتمنى يمشي تاني، زول بيكون سعيد جدا بالاحترام وبالتقدير، وهم بيفهموا كرة القدم، بيفهموا. احنا لما لعبنا ضد الشباب بالمناسبة لعبنا في جمهور أكثر من حق الأهلي ده، ما أقل من 60,000، لكن لا في زول قال كلمة فارغة، لا في زول، بالعكس احنا استمتعنا. وبعد الكورة حيوه، قلنا قلنا هارد لك، نتيجة وفريق محترم، وللآن في تواصل بيناتنا. نحن كل فريق بنلاقيه وقاعدين نكرمه، حتى في الدوري السوداني وقاعدين ما عن فراغ، لأنه دارين نخلق تواصل. أنا ذاتي كنادي دار استفيد منهم هم، نحن أي زول أكيد عنده تجربة في الحياة وعنده تجربة في إدارة النادي، بنستفيد منه، بنسأله، بيسألنا، أي فريق لاقينا استفدنا منه وبقى بيناتنا تواصل. آخر فريق نحن لاقيناه فريق صن داونز، كان بعد الكورة اللي عدلنا فيها هنا ده، عزمناهم عشاء تونسوا معانا، وحتى لاحظوا قال لي يا أخي أنتوا الآن فريقكم ما شاء الله أنتوا في 6 شهور عملتوا فريق محترم، عندكم عناصر محترمه. بدا يسالني ده من وين وده من وين. قال لي يا اخي انتوا، انا لاحظت انه انتوا جمهوركم حساس جدا. قال لي انتوا هسي لو حصل لكم زي اللي حصل لنا. قال لي نحن 4 سنة بنجي اول المجموعة، ال4 سنة بنطير من دوري الثمانية. حتى السنة اللي فاتت نحن عندنا جول في الدقيقة 90 المفروض يصعد بيننا غير 4، الحكم ما حسبه غلطان، ما قلنا حاجة. فدي كره القدم. قال لي كره القدم احلام، كره القدم هي الهدف منها. والان قال لي كره القدم يعني سحر، بقت عندها سحر عند الناس، هي اللي بتطور الناس. يعني قال حتى ضرب لي مثل، قال لي يا اخي الارجنتين الان شارت كاس العالم وهي فقيرة جدا، لكن اي ارجنتيني بيرفع راسه بيقول انا I can do this، انا كارجنتيني انا شلت كاس العالم ممكن اعمل اي شيء. فقال لي انتوا يعني اي صح في السودان شغالين في ظروف صعبة، لكن احنا في صن داونز نفسي فهمكم ده شغالين به وبنطور في فريقنا ما واقفين. فانا قال لكم ما تحبطوا ولا تقيفوا، فدي كره القدم. فتونسنا معاه واستفدنا منه، بقى في تواصل بالتليفونات، وحتى نحن متفقين معاه المباراة وديه ما تبع فريق، لقينا فريق يا يجونا يا نجيهم، واتفقنا انه نطور حتى تيمنا الفني، حيكون عندنا زيارة اليوم، الحمد لله ماشيين كويس. لما جاء الاهلي نحن حاولنا، النادي الوحيد اللي زول غلبه زي ما بيقولوا انه يتواصل مع، يعني ليه؟ لانه زي ما قلت انا الحي اللي وصلت من الملخص انه نادي من ادارة لجماهير انه هم خاطين رقبتهم في برج عاجي، انه هم المفروض ما بفريق يصل لمرحلة او يتجرأ ساي يهزمهم. الشيء اللي حصل في مصر ده للاسف نحن مشينا من هنا، خشينا الكورة، انا خشيت مع اللاعبين ومعي الاخ الفاضل التوم ومعي دكتور علي محمود من الاتحاد العام. خشينا طوالي، جينا خاشين بالمدخل الرئيسي، الجمهور جدعنا بالباغات. طيب بدينا تكلمنا مع المراقب ده الحاصل. بعد شوية الاستاد كله انا افتكر انه الشغل كان مرتب، يعني كان مسرحية وكانوا عاملين لها بروفات. المراقب بيصور وبيسجل. بعد ذاك نحن جينا قاطعين الشيء، انا في دار انبه لحاجة، نحن جينا قاطعين الميدان ماشيين من الحتة اللي لحد المقاعد الحتات المخصصة لنا، ماشيين في نص الميدان انا ومعاي الفاضل التوم ومعاي دكتور حسن علي عيسى ومعاي دكتور علي محمود. من نص الميدان شغال فينا العبيد هم، حتى الفاضل التوم زعل جدا، كلنا زعلنا. يعني انا بقول انه القصة دي كانت مرتبه، يعني كانه عاملين لها بروفا، كانه يعني ما ممكن يكون الاستاد كله بصوت واحد، كانك انت يعني بس مع مجندين بتاعين جيش، يعني ناس مرتبين شديد، يعني شغل مرتب جدا. نحن دمنا فار جدا لحد ما حصلنا. دار بس انبه لحاجة، انا اقول في محلل كده ما اعرف اتصل، شفته في فيديو لعمرو اديب، وفي واحد برضه في ميدو، كابتن ميدو، من هنا بقول له، وهو بيقول، هم بيقولوا العبيط، بقول لك انت عبيط، انت العبيط يا اخي. نحن دمنا فار بكلمه العبيد دي، انا واحد من الناس والله دمي فار. في يومين انا بفكر في الهزيمة وبفكر في الاساءات العنصرية دي. الناس بيقولوا لي العبيد هم، انت تجي في تحليلك تقول لا هم بيقولوا العبيط، بقول لك والله انت عبيط يا ميدو، انت العبيط. فانت لو انت في نفسك، انت ما كنت لعبت في اوروبا، لو كان قال لك الكلمة دي في هولندا ما اظنك كنت بتكون مرتاح نفسيا. فالشيء زعلتنا زيادة انه اعلامنا الان بيروج، بيحرف في الكلمة، بيحرف في الكلمة اللي هي نحن واضحة جدا، نحن من نص الميدان يعني بالعربي كده مسيريننا سيره. احنا الاربعة دول ماشيين في نص الميدان، نقطع ونمشي بهناك، بيكوركوا فينا العبيد هم، العبيد هم. حصلنا الكراسي ال VIP. اول شيء نحن هنا لما جو في السودان نحن محترمينهم، مدينهم VVIP، مدينهم VIP كمية بتاعت كراسي. ال VVIP ما ادونا VIP، وادونا حتى كراسي محدودة، يجي زول فينا يقعد يقوموا يقول لا في فلان جاي. حتى الدكتور حسن عيسى يعني في النهاية استعجل وانا ما قايم، ده تسووه. قعدنا الناس دي المويه، يعني مويه مسيخه مدونا ليها، مويه شراب كده ذات الكريستاله دي ساي خليك من اي ضيافة ثانية. مع انه انا اي نادي مشينا ليه والله يعني بيحترموك لما انت بتخجل. واثناء ما قاعدين برضه قاعد نسمع في الهتافات، نحن قاعدين في VIP دي ما قصروا معانا، باقي الناس ما قصروا معانا، نحن بس بقينا دارين الكره دي 200 تنتهي بدون ما نعمل مشكلة. الكره انتهت برضه كلام فارغ وكلام شين. في واحد منهم جاء داير يسلم علينا، بينا نسلم عليه، كيف ما نسلم عليه؟ برضه نبذونا. فهم زي ما يقولوا بعد ما قتلونا ودفنونا عايزين يجي يشيلوا يعني يسلموا علينا. ف ده باختصار. بعد ذاك لحد ما نمشي برا طبعا مليون كلمة فارغة، مليون لفظي، مليون يعني. حتى الفاضل في المقصورة بالمناسبة انا مسكته، كان عايز يتضارب مع واحد من الناس ادارتهم، ضرب دق عديل، لكن والله انا مسكته جريته جريته نحتسبها بس لله، لكن الايام دول. فده الشيء الحاصل بالضبط كده لحد ما طلعنا من الاستاد لحد ما مشينا. ده انا دنيا رمضان والله على ما اقول شهيد. ويعني ما بنحتاج، يعني معانا ما اقل من 5 6 7 سودانيين معانا، منهم الفاضل، منهم مندوب الاتحاد العام، منهم كلهم قاعدين وشايفين بعيننا، سامعين باذاننا زي ما بيقولوا، سمعوا وشوف. يعني الكلمة ما عبيط الا انتوا عبطاء، لكن الكلمة العبيده هم، وكلام كثير جدا فارغ، كلام وسخ جدا. فالجو كان مكهرب جدا، الناس حرصوا عليه، وانا متاكد تماما الاهلي او الادارة بتاعته كانت شاطرة انها تكهرب الجو عشان تمرق لاعبيننا. الكره دي لو كانت fair واتلعبت بدون جمهور زي ما اتلعبت في السودان، الاهلي لو ما لعب، الاهلي لو لعب ما 90 دقيقة، لو لعب 900 دقيقة ما بيغلبنا، ما بيغلبنا. كورة كده، كورة كده بدون جو مكهرب ما بيغلبنا. فالحمد لله على ما اراد الله. وانا بعد ذاك صرحت بالمناسبة، قلت وانا على كلامي انه نحن راجعين ان شاء الله القرعة توقعنا ثاني ونرد لهم الجميل. الكلام ده انا هو ما قاصد به المصريين، كل الفرق المصرية، كل الشعب المصري فوق راسنا، كل الفرق، الزمالك، الاسماعيلي، كلها فوق راسنا. لكن انا بالنسبة لي الاهلي ده بقى عندي معاه تار، عندي معاه باقي حساب. كون انا احترمك واقف لك، انت تيجي تسيء لي وتنبذني بجميع الالفاظ الممكنة والغير ممكنة، انا ما بقبل لك. وانا بقول انه القصة دي كانت مرتبه جدا، يعني العبيد هم لما جينا ماشيين كل الاستاد ما فيه 50، فيه ما اقل من 80، كان مليان عن بكره ابيه، كل الاستاد نفس الهتاف، نفس الهتاف. فكان القصة مرتبه جدا، هذا كان عاملين لها بروفات، القصة كانت مرتبه جدا. فنحن ما دعاة فتن ولا دعاة مشاكل، بالعكس مسامحين جدا. والناس لو رجعت للكورة بتاعتنا كل اللي لعبناه افريقيا كل نادي احنا لاقيناه وكرمناه وكرمنا واستفدنا منه واستفاد مننا، والى الان بيناتنا في تواصل وفي محبة وفي ود بيناتنا. لكن دي يعني مع احترامي لهم دي فريق مفتري واداره مفتريه، وللاسف اعلام مفتري داير يحكي يعني شيل سمعنا باذاننا وشفناه بعيننا داير يحوره. فدي مصيبة. المصيبة ما في انك انت تغلط، المصيبة في انك تنكر الغلط، داير ده كلام ما منطقي بنقبله. وده الشيء الحاصل بالضبط، واننا نقوله للناس، ونحن شاهدين وسامعين وشايفين بعيننا وبأذاننا، ما كلام بتاع ونسه ولا قالوا لنا زي ما بيقولوا. كويس. طيب انا بالنسبة لي اتكلم في محور ثاني بالنسبة لفريق كره القدم. طيب زي ما انتم شايفين الفريق ده حصل فيه تغييرات كثيرة جدا، وما في فريق يا جماعة بيتبني بين يوم وليلة، ولا فريق بيكون كل الخانات وكل في نفس اللحظة. فالناس اجتهدت ولسه مجتهدة ان شاء الله. حقيقة الناس اصابها احباط من الكره حصلت دي، وانا بقول والله يعني فعلا في استرخاء كان وفي تهاون وما عارف، لكن برضو الجو الناس لو كانت قاعدة في الاستاد كان بتشوف الشيء الحاصل شنو بالضبط. ونحن كنا اقرب بالمناسبة للصعود، كنا اقرب للصعود من السودان، لكن يعني قدر الله ما شاء الله فعل. فالناس ما يعني زي ما بيقولوا ما تحبط ان شاء الله، ان شاء الله الناس مستمرة ان شاء الله. و نحن الفريق الوحيد في المجموعات كان في كونفدراليه الابطال اللعب بدون جمهور. لا احنا الفريق الوحيد في المجموعات دي كلها لاعبين بدون جمهور، يعني زي حققناها دي حققناها بدون جمهور. وانتم عارفين الجمهور بالنسبة لنا خصوصا للهلال السوداني بيساوي شنو؟ يعني اذا كان الجمهور لفريق الرقم 12، نحن بالنسبة لنا الجمهور رقم 12 و13 و14 و15، انا عارف الكلام ده. فالحمد لله لحد ما نحن نقول بنينا ما اقل من 65 ل 70% من عظم الفريق حقنا. الان نحن ما زي ما قلنا قبل كده ما بنهدم الشيء اللي بنيناه، ونحن الشيء اللي بنيناه ده بنصلح، بنشوف الخطا وين، بنمشي لقدام ان شاء الله. نحن بنطلب من الناس ان شاء الله تصبر معانا وتساعدنا وتقيف مع فريقها وما تسمع، يعني ما في مشاكل. حتى في ناس طلعوا قالوا في مشاكل بين منو وبين ال team والجهاز الفني، ما في والله ما في مشاكل. بل بالعكس كل ال team، اللعيبة، لجهاز فني، لاداريين، كانوا زعلانين جدا. والله الكره دي لو بكره بعيدوها بكره نمشي القاهره، لكن المهم قدر الله ما شاء الله فعل. طيب الان نحن بنتكلم عن مشكلة الجمهور، واللي هي نحن المفروض عندنا صيانة بتاعت استاد. بعد ذاك نحن بالمناسبة الفريق الوحيد برضه اللي عندنا رعاية، التيشيرت بتاعنا فاضي، هذه باقي الفرق ولا في دولة قاعدة تدعم الناس ما شايفه، ولا في حكومة ولا في جهة ولا في، ما في اي حاجة. الناس شغالة زي ما بيقولوا بمواردها وبتتقطع عشان توفي وتمشي قدام، وما واقفين ان شاء الله بدعوات الناس، بتكاتفها، بتعاضدها. ما بنلتفت للدعوات الهدامه، بننظر للناس اللي بتخلق واللي بتبني النجاح. بالنسبة لصيانه الاستاد طبعا المفروض نحن نبدا فيه من الان. انا بعد المباراة قعدت مع اخ الرئيس والفاضل التوم، اجتمعنا قلنا دارين نعمل استادنا نبنيه بايادينا ان شاء الله، وهو وافق جدا، وان شاء الله في الايام الجاية دي حنبدا طوالي. ومن هنا بنفتح باب الدعم والمسانده والمساهمة في تشييد الاستاد. نحن دارين بالمناسبة نواقص كثيرة، لان نجتهد قبل شهر 8 ان شاء الله السنة الجاية، نكون قبل شهر 8 السنة دي نكون خلصناها. انا بدعو جميع الجماهير وجميع بالذات الروابط الخارجية في قطر، في السعودية، في امريكا، الهلال الان الهلال ما محتاج تنظير، ما محتاج لكلام، ما محتاج لكتابه، ما محتاج، كل الناس شغالة، كله شغال في دوره، وشغال والله شغال بخالص النية، محتاج لدعم مادي. انا بدعو بالذات الروابط الخارجية انه الناس تجتهد تساهم معانا في تكمله نواقص الاستاد. وفي يعني الان في عندنا برامج دعم، في اذا كان من بطاقة هلالابي، اذا كان من حتى لينبوك عندي زول، حتى عندنا عملنا حساب خارجي بيقبل حساب من قطر، من السعودية، بيقى مساهمة من اي حتة، حتى الروابط دي تجتمع تدعم. الهلال ده ما حق زول، ولا حق الصوبات، ولا حق ولا حق اي، الهلال ده حقكم انتم كلكم. يجب الناس تقيف يد واحدة وتتكاتف. وللاسف الناس ما دعاين، يعني ما تهدم انت، يعني ما في حاجة بتتبني يوم من يوم، اصلا ما في فريق بتبني بين يوم وليلة. اصلا اذا كان اي فريق جا في نفس السنة شهر الكاس، لا، نحن من الاول لو بتتذكروا قلنا نحن الان السنة اللي فاتت صعدنا لاحسن 18 في افريقيا. انا الان براهنكم الهلال لو ما في احسن 10 في افريقيا في احسن 5 فرق. الان براهن على الحاجة دي، نحن ماشيين قدام ان شاء الله، وما في زي ما قال لي نائب الرئيس بتاع صن داونز، ما في حاجة بنتبني يوم، يعني ما في كورة بدون هزايم وبدون تعادل، دي ما في. يعني قال لي لازم والناس تتعلم وتبني من غلطها والناس تتطور. فنحن بنقول لكم ما واقفين، والان ان شاء الله الان المعركة الحقيقية حقتنا. بالنسبة لموضوع الشكوى مع الاهلي، في team فني كامل شغال في القصة دي، وحقنا زي ما قلت قبل كده ما بنخليه. ما عندنا اي عداوة مع اي فريق مصري اخر، ولا مع الشعب المصري، ما عندنا عداوة مع اي زول، بس نحن وانا بالذات، ونحن كهلالاب انظلمنا وسمعنا الفاظ عنصرية وسمعنا بذاءات كثيرة جدا، دارين حقنا، لكن ما عندنا اي حاجة. يعني ما نسمع عشان ما تحور الموضوع، ما عندنا بس حقنا دار نخلصه، كله ما بنتمناه، لكن ما عندنا، بل بالعكس نحن اصلا ما بتاعين، لا بتاعين مشاكل ولا، بل بالعكس المشاكل بتشتت. نحن بقدر الامكان قاعدين نتحاشى المشاكل، نحن بنشتت جهودنا، بنشتت تفكيرنا، نحن كله تفكيرنا صابينه لتطوير الفريق وللارتقاء لقدام ان شاء الله، لانه المشاكل دائما بتشتت، بتشيل الفريق وبتشيل الافكار وبتشيل، ونحن دارين نوجه كل طاقاتنا فقط للتنمية وللتقدم ولازدهار الهلال، فما دارين نتشيل. لكن دي بقت حكاية ثانية وبقت حق لابد اننا ناخده. فانا ما قلت بالمناسبة للاهلي انه انه نحن راجعين لكم، لا لا لا، ما عندنا، نحن ناخذ حقنا بالقانون. زي ما اول شيء بدأوا بالتذاكر بالقانون، شلنا 2500 اصلا، بس حقنا ده بنشيله بالقانون وما بيغلبنا. وانا قلت قطعنا علاقتنا بالاهلي لانه ما بتستحق بكل صراحة. الادارة والناس اللي قاعدين الان ديل هم اسباب المشاكل، ما بيستحقوا نتواصل معهم. الان علاقتنا نطمن الناس، علاقتنا والله مع كل الفرق الافريقية الحمد لله 100%. ومن تليفوني ده اي رئيس نادي قاعد اخش عليه بيحترمني وبحترمه، لان في ناس محترمين. فالان يبقى نحن نتفق على حاجة، الهلال انظلم من الجمهور حقه، والهلال لو كان بجمهوره والله ما في فريق بيقف معنا جو استادنا ده. لكن قدر الله ما شاء الان، قدر الله ما شاء الله فعل. الان نحن بنوجه نداء لكل الاخوة الجماهير انه من بكره يبدوا مساهمة في تكمله نواقص الاستاد، ونحن ان شاء الله مجتهدين جدا لحد شهر 8 يكون خلصناها ان شاء الله. وجزاكم الله خير، وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله الهلال دوما الى الامام، ونسال الله التوفيق وفي هذا الشهر الكريم. جزاكم الله خير.